السلام عليكم. اليوم غادي نتلاقاو باش ندويو على دراغون بول سوبر الابيزود 39. ناري على هذا واقيلا هو احسن ابيزود ديال دراغون بول سوبر من ملي بدات اللعبه. سيريوزمون بزاف. هاد السيمانه بعدا كاع لي موبيل كتباع كلشي خرج شي حاجه واعره، كلشي شي حاجه واعره. بون يبدا الابيزود مع في الابيزود 38 كان غوكو وهيت مضاربين وغادي يبداو في الصح. ودابا غوكو غادي يدير سوبر سايان بلو وهيت يبدا يضارب معاه، اشكون ضاربه شويه سيري بيناتهم وداكشي. وهيت غادي يدير غادي بحال غادي يسيغ باسي راسو. وديك الساعه فاش غادي نشوفو بحال فيجيتا قال بان هيت بحال لي سايان كيبقاو يتاميليوراو في الكومبو حتى هو يتاميليورا بحال غادي يوصل لا يولي كيستعمل هذاك البوفوار ديالو 0.2 سكوند ويولي يولي كيربح شويه غوكو. وديك الساعه غوكو غادي يقول مع راسو غادي ناكل شويه الدق ولكن ديما ما نولف هذاك لي كار ديال 0.2 سكوند. وديك الساعه غادي يعاود غادي يفوت لي ليميت ديالو غادي يوصل 0.5 سكوند وما ما يفهموش او كيفاش كيدير. ديك الساعه يتفهم راسو بانه هو كان ديما واقيلا في اليونيفرسيت واعر وداكشي. دابا عاد فهم ملي كيتلاقى مع شي واحد تقريبا في النيفو ديالو عاد فهم بان راه مازال يقدر يزيد قدام او باش تعرف شحال واعر فريمون. فريمون بيرسوناج فريمون واعر بزاف مازال باش يقدر يولي يوعر. وديك الساعه غوكو غادي يكون فريمون يطيح وغادي يكون تقريبا ما كيبقاش كاع يدوي تالمون ضربو يكون ضربو واحد بقى كيضرب فيه فهمت غادي يطيح ما يبقاش كاع يقدر يدوي. ديك الساعه غوكو غادي ينوض غادي يقول غادي نستعمل اون تكنيك اللي كنت باغي نستعملها ضد فيروس كان كيتريني بها. دابا كان كيتريني واحد كيصاوب واحد التكنيك باش يربح بها الفيروس. وهنا هنا غوكو غادي يستعمل الكايوكين ما شفناها من ضد فريزر كان دار فوا 40 ولا شحال فوا 20 وقع فوا 20 دار كايوكين فوا 20. وديك الساعه هنا دار الكايوكين وهنا كتقول علاش هي الصراحه علاش ما استعملش غوكو عمرو استعمل الكايوكين علاش ما حيت نورمال حيت هو الكايوكين ماشي ترانسفورماسيون سي اون تكنيك ماشي ترانسفورماسيون كتوعر لو كور ديالك ولكن لو كور ديالك كياكل العصا بحال فاش ضد فيجيتا كان دار كايوكين فوا 20 ولا ما عرفتش فوقا شحال وقيلا فوا 20 وغادي يبان لك لي ميسك ديالو تياكلوا العصا وفي الاخر لي العظومه ديالو حتى هما في الاخر غادي يدير القبص غيبان لك غوكو كامل داير القبص داكشي. وكتقول غوكو اميليورا نورمالمون بحال دابا في سوبر بحال دابا قبل سوبر سايان بلو داكشي سوبر سايان جود هو نورمالمون عادي نورمالمون زعما لا فورم نورمال ديال غوكو ولات واعره وعر من غوكو ديال شحال هادي. دونك علاش ما يستعملش ديك الساعه بحال مع ولا واعر يقدر يستعمل كايوكين فوا ما عرفتش شحال فوا 100 ولا فوا شي حاجه حيت واعر هو نورمالمون ولا واعر بزاف. دونك علاش ما يقدر علاش ما كانش كيديرها. هو تقدر تقول مع السوبر سايان كتبان ليه حسن ما كتضرش مولاها وداكشي. دونك وقيلا داكشي علاش كان كيستعمل غير سوبر سايان. ولكن علاش ما كيستعملش سوبر سايان والكايوكين حيت هو سوبر سايان وفريمون كيولي واعر وداكشي كتوعر لو كور ديالك وداكشي سوبر سايان وداكشي والكايوكين تدوبلي لك داكشي ديالك. كتقول علاش ديك الساعه فاش لي كايو غادي يشرحوا بان السوبر سايان تيبويزي شويه لو كور ديالك ومع الا خلطتيها مع كايوكين فريمون ما تقدر تموت. داكشي علاش هو غادي يقول غادي نستعملها ولكن الا درت شي غلط في الاستعمال ديالها زعما ما صاوباش مزيان غادي يموت.
غوكو غادي يموت. دونك يبداها بشويه، يبدا يترانسفورمي بشويه، غادي يدير ما يكون دار البلو، غادي يبدا يبان ديك الساعه. وديك الساعه فاش كتحس بواحد لا بويسونس، هادشي اللي عجبني في هاد ليبيزود، كتحس بلا ليبيزود. هادشي اللي علاش هاد ليبيزود عجبني بزاف، كتحس بواحد لا بويسونس ما عرفتش واعره، بحال وان بونش مان. داكشي فاش كنا كنحسوا بلا بويسونس، كتحس بلا بويسونس كاينه. دابا بحال في دراغون بول شحال هادي هو كان بحال هكا، كتحس بلا بويسونس مضاربه، كتبدا تحس بداكشي. وكيبان لك داك الحجر كيتهز، فوقاش ما شفناش الحجر كيتهز وديك التخربيق، وقيلا ما داروهاش كاع واقيلا في السوبر. غادي يبدا يترانسفورما بحال هكا، ديك الساعه بيروس يتخلع، غادي يجي واحد يتخلع، غادي يقول او واش هذيك هي لا تكنيك كان باغي يربحني بها. وغادي يقول لي ديك يطرو ليه هويس، يقول لي علاش خايف منه يربحك؟ وغادي يقول لي لا لا لا، ما علاش نخاف منه، غير علاش ما استعملهاش من الاول. وديك الساعه ولكي كتشوف بيروس بانه خايف. هذيك اللعيبه اللي كيديروا في المونغا، واش كتعرفوا راه بحال خايف ولا ما بحال متصدم شويه. وديك الساعه يبدا مضارب، غادي يدير البوفوار الكايوكين، وغادي يديرها فوا 10، يديرها في 10، وغادي يدير الكامياميا. وديك الساعه غيدير كامياميا ديال بصح. ديك الساعه بحال الكامياميا ديال شحال هادي فاش كيبان لك بحال الكامياميا، ولا بحال ديك ديال فيجيتا فاش غادي يضرب غادي لك تخرج من الكره الارضيه. داكشي ديال الجحال هادي فريمون. هاد ليبيزود ديال شحال هادي، وبينو الدم، بينو شحال من حاجه، بينو لو باسي ديال الكومبا ديال فيجيتا وغوكو. فريمون هاد ليبيزود تجمع فيه كاع. علاش ما يديروش بحال هكا من الاول؟ علاش يديروا واخا ما يكونش ما يديروش شي ترانسفورماسيون، ولا عارف بحال اول مره فاش بان سوبر سايان بلو ما كانش كاع ايبيك، فريمون ما كانش ايبيك. علاش ما داروش بحال هكا؟ علاش غادي دابا كتشوف فريمون داكشي، فريمون لا بويسونس داكشي، غادي يضرب كاميامي، وغادي يضرب تبان لك بحال غادي تهرس ديك اللحظه، ديك اللعيبه اللي داير ويس والاخر. فريمون هاد ليبيزود واعر فريمون. ما نعطيه 9 ولا نعطيه فريمون، حيت واعر كان تقريبا بارفي فيه كلشي. وهاي سالي ليبيزود ما بينوش حتى حاجه، ما بينوش شكون ربح، ما بينوش واش مازال الاخر، مازال واش كاينه شي حاجه. ديك الساعه في بريفيو غادي يكون دي تخيك، ولكن هكاك ما عارفينش فريمون شكون غادي يدير. فريمون خلاو لو سيكري. و وهنا بغيت نطرح لكم واحد السؤال. غوكو سوبر سايان بلو بالكايوكين كيف ما داير دابا، كتقول كايوكين فوا 10، وباقي يلاه اول مره كيستعملها. يقدر واقيلا يوصل الكايوكين كثر، يقدر يوصل يطلع على 20 ولا واقيلا يقدر. وعلى واش بحال هكا يقدر يغلب بيروس؟ حيت كنشوفوا بيروس تخلع وداكشي، و سوبر ساين بلو فاش كان ضارب مع بعدا بيروس المره الاولى بسوبر ساين جود، كان بيروس داير 70% 80% ديال البيسون ديالو، وقيلا 80% وصل الله تستعملها. وفاش قال لك فاش كان كيوصل ل 100، هذه اللي شويه بيزار، فاش بيروس كيوصل 100% ديال البيسون ديالو تيهرس كلشي، بحال فاش شفنا ضد الشامبا بداو كيهرسوا كلشي كاع داكشي كيتهرس. وبان تحسن في سميتو في المونغا ديال دراغون بول سوبر، حيت فريمون كانت مضاربه ديك الساعه نيت، ماشي بحال في الانمي بينو غير التخربيق، كانوا مضاربين كيضربوا دقه البلانيت كامله كتفرقع. وداكشي علاش ممنوع بين لي ديو د لا ديستريكسيون يضاربوا، حيت فريمون في المونغا فاش كتبات اللي ما شافش المونغا فريمون غير سيروا طلعوا عليها. وقيلا شابيتر 5 ولا ما عرف ان شابيتر ما عرفتش بالضبط، ولكن فريمون هذاك الكومبا كان واعر فريمون بزاف. وبغيت نقول واش غوكو يقدر فريمون بسوبر سايان بلو كايوكان يقدر فريمون يربح بيروس؟ حيت هو كان 70% سوبر سايان بلو، محال واش يقدر كاع يوصل للبيروس حتى 90%، محال تنظن محال. ولكن بالكايوكين حيت الكايوكين راه كيدوبلي،
راه ماشي شحال كايوكار كيدوبلي تقريبا. دونك فريمون خص ما عرفتش غنشوف. و سميتو هذاك الانترفيو ديال طورياما كان قال بان ما كيفكرش كاع بان غوكو فيجيتال يوصلوا لويسو الفيروس. دونك واش مازال بعد او المهم كاين كاين مازال ما نشوفو في هادشي. وصافي هادشي اللي كان عندنا ما نقولوا في هذا ليبيزود، كان فريمون واعر، ما عندي ما نقول عليه. فريمون حاجه وحده وهما لي زو اس تي. كيف ما غادي نقولها وغادي نعاود نقولها، لي زو اس تي ديال دراغون بول سوبر ناقصين بزاف، خاصهم يزيدوا لي زو اس تي. فريمون خصهم يزيدوا داروا هي داروا سميتو لوبينينغ ديال الاول ديال دراغون بول سوبر جات كلاس فريمون زوينه، حيت ديما فاش كيديروا لي زوبي شي مونغا كيديروا لوبينينغ في الاخر تتعرف بان راه لقطه واعره و ان غون با وقع في الانيمي. ديك كانت شي حاجه فهمتي، شي لقطه كتكون واعره بزاف، ديك الساعه فاش كيديروا الاخر. ولكن فريمون خاصهم يشوفوا شي حاجه في هاد لي زويستا، حيت ما ناقصه شي تخربيقه ناقصه في السوبر خاربيق ديال لي زويستي. و نتمنى عجبتكم الفيديو، وشكرا تفرجتوا حتى الاخر، وما تنساوش تابوناو وكومونتيو باش نعرفوش كل واحد اللي شنو عجبو شنو ما عجبوش في هاد لي زيبيزود. ايوا سعيده.